السلام الدراري البنات، كنتمنى تكونوا مزيان، تكونوا بخير وعلى الف خير. واحد الملاحظه، الله يعطيكم الخير، اي واحد تيدخل خاصو ضروري واحد ثلاثة ديال الحوايج يركز عليهم مزيان، المعلومات اللي يدخل لك client. اول حاجة اللي هي السمية والكنية ديال ال client، ضروري من. ثاني حاجة اللي هي الرقم الهاتفي، ضروري تعيط على ال client تجرب انت، ماشي عطاك غير النمرة صافي، عاود اتصل به يشوفوا هذيك النمرة واش خدامه، ماشي تت confirmer معاه انت غير في الواتساب وتعطينا حنا النمرة ديال الواتساب، حنا تنبقاو نصونيو نصونيو نصونيو، بعد المرات ما تكونش هو ديك النمرة مخدمه في les appels. ثالث حاجة العنوان. نعطيو exemple، هنايا كاينه غير سلا، سلا مدينة كبيره، donc ال client نقدروا نتصلوا به، وصلنا حتى للبلاصه اللي غادي نتلاقاو معاه فيها وما يبقاش يجاوب. في هذه الحالة الا كان العنوان فرحنا تنمشيو للعنوان direct، نقدروا نصونيو عليه وتندقوا عليه في دارو. ملي تدق عليه في دارو تيحشم تخرج عندك شي ياخذ بزز منك. الله لي.